مع الحدث. العظيم لا فك الله هذا اللي العسل ربي لا فك الله. ودرنا والو ما عندي لي هلا خير ما مسكر منها انا انا غنتقور لكن الصبح ربي لكن المعاونه نحتاجها كل دواري نحتاجها كلشي. الله يرحم والديكم، الله يجازيكم بخير. معاونة دمي. نرى مثلا تعدلتي كمنا. دميتي يضني. الله يضرن. ذاك راه يضني. وانا خشي كاين لان. اما المساعدات ايش كانت؟ مواد غذائيه تكون. والمزراويات خصها. الفراش ولا وتمزريات بونجات لينا نزرع الصاد غير نزرع. غادي نزرع غين. غير نزرع صافي. كل يخصن. كله غير المواد. خصها احبو. احبو نرى مثلا تعدلتي كمونا اشكو دارنا غاتي كموا كان نكاع تدقلتو داران ديسور داريان افرخ دايلان روكي كافاس الصير نتا روانت. يتيم. يتيم ودارسيات هاتي كل السن غويدنيت غانا الا الله يرحم والديكم راه ما سات على اختي كمين انور داريات سيكماتي تصغي كل روح استي تزرم انور داريات اذا ربي نزبات انت انا خصوري درو وقادير زيد الشلخ كله الله يعطيكم الخير الله يجازيكم بخير. تزيل كمن غسان. البونج. ثلاثة تزيل كمن. البونج اللي وصلتها ياك. هاي هذه ارمله مسكينه عندها وليدات وعايشه هنايا. صور الحاله كلشي. هنا في نعس. هي الله يحمي فوق ربي. الله يحمي فوق ربي. الله يعطيكم الخير الله يجازيكم بخير. ما نعس هادشي ما نعس الناس ما نعس والله الا ما كان نعس والله العظيم حتى تربى فيها. كيتكلم هذا راه مايل لهاد الجهه. صورها الشرحي. سير سير. مثلا اهم هذا مارت انت إفتي مزيان مع رياض نسا ورصاص ما تيفتا غا من مساكنه واحد نحدي سبحان الله العظيم ينا نغيد تيدر نصاد يا ما نصاد سبحان الله العظيم. المهم بعدا ربي. إيه فوق ربي إيراتنا بعدا ربي الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. التفاقد ديال كتشوفوا الاماكن كيفاش دايره. هاد المشهد يعني كتشوفوا واحد الخطر كبير على الناس. هادشي كاع دابا مايل. دير خويا الصوره كنشكروا هاد الاخوان على هاد الزياره هادي. الدراري كيقوموا بواحد المجهود كبير تبارك الله اليوم، يعني باش ياخذوا الامر بجد ويشوفوا الحقيقه ديال هادشي. يعني هادشي خطر. هادشي راه خطير بطبيعه الحال، راه خطر. انت كتشوف كيفاش هذا المنزل راه المنصب ديالو. كنتمناو السلطات يحاولوا يديروا شي زياره. السلطات، الشيخ المقدم، الناس مسؤولين على يديروا زياره للديور بوحده وحده باش يعرفوا الخصائص فين كاين. ان شاء الله. خديت زياد هنا ما وين ريت تستغري تستغري زياد ريت تسا. عشلخة وين زوجي هكذا. السلام عليكم، معكم درعمين سعيد رئيس فرع منظمة الهلال المغربي للإغاثة والإنقاذ الأولى التيمة. المهم جينا اليوم مع فريق ديال المنظمة لدوار إيدا وتوغسات جماعة الدير. كتبعد على ولاد تيمة بواحد 26 كيلومتر. درنا واحد الزيارة تفقديه لانه كان عندنا واحد اتصال من طرف الاخوان ديال هاد الدوار هذا، قال لك اودي بانه الناس متضررين وهذا، وجينا نديرو زيارة تفقديه ونتاكدوا، يعني نحيدوا الشك باليقين، يعني باش نتفقدوا هاد الدواوير، لانه كاينين ثلاثة الدواوير هنايا، كاين إداو توخسات وكاين اكادير تاوريرت توتغار إخربة اكادير. يعني المهم جينا شفنا بعينينا صراحه. ما وصلوش المساعدات؟ ما وصلهم والو، ما وصلهم حتى شي حاجه. راه هما الناس كبار هنايا، راه درنا معاهم لقاء وجلسنا معاهم وهضرنا معاهم، ما وصلتهم حتى شي حاجه. يعني هذا نداء للمحسنين والناس اللي كتساعد باش يقدموا هذه المساعدة لهاد الناس ديال هاد الدواوير، راه تابع لجماعة الدير. وشفنا بعينينا صراحة الديور متضررين، كاين سميتو، كاين يعني تشققات في الديور، كاين بعض البلايص اللي طايحين كاع، وكاين وهذا الشيء كيشكل خطر على الساكنة ديال هاد الدواوير. والناس دابا راه كما غتشوف ان شاء الله في الروبورتاج ديال منظمة الهلال المغربي للاغاثة والانقاذ، غتشوفوا بانه الناس راه يعني غير بالمجهودات الفردية ديالهم كيديروا فين ينعسوا على برا، كيديروا غير الميكا والحصاير، يعني داكشي تقليدي، والناس كينعسوا في البرد، صراحة كينعسوا في البرد. يعني الحاجة الملحة الاولى، يعني الحاجة اللي مهمة ومحتاجينها، هما les tentes، القياطن، لانه الناس راه كتبات في البرد، ودابا راه البرد جاي، وخصنا يعني يكون هذا الشيء مستعجل ان شاء الله في القريب العاجل. وكنشكروا الناس ديال الساكنة اللي تعاونوا معنا ودرنا هذه الزيارة التفقديه وتواصلوا معنا، وكنشكروا الاخوان ديال منظمة الهلال المغربي للاغاثة والانقاذ، وكنشكروا المنسق الجهوي ديال المنظمة السي رشيد بن عبو على المجهودات ديالو، وكنشكروا صحيفة الحدث، يعني هذا المنبر الاعلامي اللي كيقوم بواحد المجهود اللي هو جبار. وحنا يعني في هاد الكارثة هذه راه حنا مغاربة كاملين، حنا راه خوت كاملين، كنتعاونوا مع بعضياتنا. يعني كنشكروا جلاله الملك على التعليمات اللي عطاها في الخطاب ديالو باش يعني تقدم هذه المساعدة للناس المتضررين، وكنشكروا السلطات على الدعم ديالها وعلى الوقوف ديالها على الحالات ديال المتضررين والاماكن المتضرره. وان شاء الله خير ان شاء الله، والقادم افضل، وشكرا لكم جميعا. مرحبا. الله يرحم الوالدين. حنا راه كنديروا اللي علينا وكنديروا مجهوداتنا، وخير ان شاء الله. تعذبتوا حتى انتم وسمحوا لنا ماشي بزاف. راه عادي جدا، حنا بالعكس راه ملي كنتيقنوا بانه راه كاين الضرر، راه هذا هو اللي الناس اللي توفوا الله يرحمهم. يا رب يا رب. الله يرحم الموتى يا رب. ديالنا. العائلة ديالهم. يا رب. الله يوسع عليهم. الله يشافيهم. يا رب. انتم الله يجازيكم بخير. امين يا رب. درتوا واحد المجهود، جيتوا عندنا، الله يجازيكم بخير. عيطنا عليكم البارح جيتوا عندنا، الله يجزيكم بخير، الله يتقبل العمل. المهم راه الناس هنا راه مكرفسين، كيباتوا على برا على حساب البرد ها هو جاي، ودرقاتين دايرين على الميكا. المهم الناس مضرورين بزاف، الخدمة ما تلاو يمشوا ليها، والناس كاين الخوف بزاف. وهاد الناس اللي توفوا الله يرحمهم، واللي باقيين الله يطول عمرهم، العائلة ديالهم الله يصبرها والله يجيب شي رحمه. الله يجزيكم بخير، الله يتقبل العمل، الله يجزيكم بخير باش هاد الناس تشوفوا معاهم. هذا ما هاني الحال، الناس مكرفسه هنا وربي العار. وبالنسبة للجمعيات، واش جاو داروا اللي معكم شي مساعدات هنا؟ لا لا، انا عطاكم شي حاجه؟ لا، انا هو رئيس الجمعيه، درت الطلب لكم، جيت انتم، الله يجزيكم خير. الجمعية الله يجزيكم خير، الله كنطالبوا شوية المساعده، كنطالبوا المهم عدات المسائل، كنطالبوا الفراش، هادشي ديال الماكله. الناس تسكن مسكينه راه كاين. والناس راه كيباتوا على برا، هادشي راه كيهدد بزاف والبرد جاي. الله يجزيكم بخير، الله يتقبل العمل. هكا الرئيس محمد كمل. والله يجازيكم بخير وكنشكركم بزاف. هذه الجمعية كنشكرهم بزاف، وكنشكروا حتى الرئيس ديال الجمعية جامعه نظام اللي داروا المجهودات، ولا حتى نتوما الله يدير بحسابكم. والمهم راه شفتوا هذا الدوار بعينكم، ما خفى عليكم والو. الناس راه بايتين على برا، علاش بايتين الناس؟ هاد الدار عندنا راه ما عمرنا بتنا فيها من نهار الزلزال، حنا بايتين في برا، والمشاشي نقزونا تما والكلاب. الله يعزو جاهكم والله يعطيكم الخير والله ينصر محمد السادس. الدواور راه كاينين اربعة الدواور هنايا، كاين هذا هو اكادير فين كاينين دروك؟ اكادير. اكادير كاينه تورير، توتغار، كاين خربه. جماعة؟ جماعة الدير. ولا التيمه. ولا التيمه. اقليم تارودانت. اقليم تارودانت. والله يدير بحسابكم، والسكنة كلشي حاضرين، الله يعطيكم الخير. حتى انتم راه فرحتكم، فرحتونا غير ملي جيتوا حتى لعندنا وشرفتونا، الله يدير بحسابكم. والله يكثر خيركم. هذا واجب. الله يكبر بكم وشكرا. رشيد، بالنسبة لهاد الساكنة ان شاء الله راه كنوعدوهم، كتوعدهم منظمة الهلال المغربي للاغاثة والانقاذ باش نجيو نكونوهم في الاسعافات الاولية، لانه الاسعافات الاولية وفي هاد الكوارث اللي كيوقعوا دابا يعني راه ضروري خص الواحد يتكون باش ينقذ حياة اشخاص، وكيفاش يتدخل مثلا، كيفاش يتعامل اثناء وقوع شي حادثه ولا شي كارثة، يعني حفاظا على سلامتكم. يعني حنا كنوعدكم باش نديروا واحد ان شاء الله واحد الدورة تكوينيه، وان شاء الله غتكون شي قافله ان شاء الله بالتنسيق مع تعاونية مهمسن، غادي يكون واحد التنسيق ان شاء الله معها باش نديروا شي حمله طبية ان شاء الله هنايا من بعد هاد ملي تفك هاد المشكل ديال هذا الزلزال هذا ان شاء الله. راه كنوعدكم بهاد المسائل هادو، وحنا ما يمكن لنا الا نكونوا سعداء وفرحين باش نتعاونوا معكم ونقدموا لكم داك الشيء اللي ممكن نقدموه. الحاجة اللي عندنا راه ما غاديش نبخلوا بها عليكم، وان شاء الله راه خير لقدام ان شاء الله، وهذا الشيء راه فيه غير الخير. اللهم يسر. اللجنة المنظمة الهلال المغربي الاخضر، كنشكركم بخير، راه صبرتوا معنا وجيتوا في هذا الصاد، الله يجزيكم الخير، الله يثبت العمل. وهذه الرسالة خصكم توصلوها للمسؤولين حتى انتم تعاونوا معنا، الله يجزيكم بخير، الله يطول عمركم. وراه اللي ساهم شي حاجة واللي تعاون شي حاجة راه الله يخلصوا. راه ماشي جينا هنا باش غير ناخذوا الصور ولا شي حاجة. الله يجزيكم بخير. حنا عيطنا لكم البارح وصلتونا زعما راه ايوا هادشي هذا هو اللي الله يثبت العمل. شكرا. اتصال راه جينا. شكرا، الله يجزيكم بخير. ياك هكا فلا تقلم كلشي بعدا. هنا الخطر، والله الا حنا الخطر. يا التحريكات غير دخل. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنشكر أولا جمعية منظمة والإنقاذ الإغاثة والإنقاذ على هذه الزيارة الشريفة باش شرفتونا، وكنشكركم. راه كما انتم شفتوا راه الناس راه مضرين، راه كاين اللي طايح عليه الدار وكاين اللي مشقى ولا تعاودات الزلزال، راه صافي الناس راه مشاو الخطر، صافي. وبالنسبة لهذه الدورة التكوينية راه أحسن حاجة إلا درتوها، راه احسن حاجة بالنسبة للمزيان ان شاء الله. راه كنوعدكم ان شاء الله غادي تكون ان شاء الله، ان شاء الله. وكنشكركم. واسعافات حتى دابا الا عندكم شي حد خاصو الاسعافات الاولية راه حنا مستعدين نقدموا ليه الاسعافات، ما كاينش حتى مشكل. والله راه كيخلص. شكرا. جمعية اكادير. شتا الاستاذ ها فين نعسو ها شتا راه شي 30 واحد دروك كنعسو هنا. 30 واحد. اي اش بغا يكالي؟ راه عندها ما كيكاليش، عساك الشتا. والله العظيم عندها صاحبي هادشي غادي راه اش غايكالي؟ الله السلامة ما دايرة شي. نعس بنادم ها. والله ما كنقيطوني تصحيح وما كان شي حاجة. وفي ديورنا والبرد كي. الثانية يا شي طيارة. التحريكات. لا العظيم. مسكين. يا. تماك راه راه باينة، راه هو اللي كلشي بالغربة. كلشي بالغربة باينة. غربة. وهذيك بس سجانا عنين لا غلط. طاح لي. هنا هو. انا فتح لي. مقفل. انا راه خطر. يا برايا نحن تروح ياك نزار ولا كي بتحسب الرك ها بشويه. سي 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 زي حط رجلك. سي سي سي. والله الا كيتحرك بالله. خطر. خطر. خطر بتاع. اسكرها. الشاكور يحتاج، الشاكور يحتاج. لا درهم والله. مع الحدث.